السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 4 ونبداو على بركه الله. ليكزيرسيس 4. دونك في هاد ليكزيرسيس نبداو بلا بروميير كيستيون. شنو قالوا لنا في لا بروميير كيستيون؟ قالوا لنا نبداو بكالكولون. شنو قالوا لنا تما؟ 1 بلس الراسين دو 5 تو او كار. مزيان. دونك اون 1 بلس الراسين دو 5. عافاكم عندكم شي واحد هادي راه سيكري سو لا فورم تاع ا بلس بي او كاري. ا بلس بي او كاري. عندكم شي واحد يمشي يدير هي ا او كاري بلس بي كاري. لا، هي ا او كاري. غنطبقوا هاد، غنطبقوا ديك لا بروبريتي الاولانيه بلس شنو؟ بلس 2 فوا ا فوا بي بلس بي كاري. بي كاري يعني بي في هاد الحاله هي راسين دو 5 او كاري. دوكا تعطينا 1 او كاري اللي هي 1 بلس جوج في واحد في الراسين تاع 5 اللي هي جوج راسين 5. الراسين 5 او كاري هي 5. دوك هنايا اللي ممكن نجمعو هي 1 مع 5 تعطينا هي 6 بلس 2 راسين كاري تاع 5. مزيان. نمشيو نكالكيليو داكشي الاخر. كالكيليو واش نقولوا تمايا 2 moins racine de 5 le tout au carré. Donc on a 2 moins racine de 5 le tout au carré. دونك هادي عاوتاني عندكم شي واحد يمشي يدير ليا جوج او كاري موا راسين 5 او كاري. لا، راه غلطه هادي. هي لا نطبقوا لا دوزيام بروبريتي ا موان بي او كاري. شنو كتساوي؟ هي ا كاري موان 2 ا بي بلس بي كاري. دابا عندنا ا هي لو، عندنا بي هي الراسين دو 5. دونك 2 او كاري تعطينا هي 4 موان 2 فوا 2 تعطينا هي 4 الراسين دو 5 والراسين تاع 5 او كاري هي 5. دوكا تعطينا 4 بلس 5 هي 9 موان 4 راسين دو 5. مزيان. نمشيو لا كيسيون اللي من بعد. لا كيسيون هي سامبليفي. دونك نديرو سامبليفيون. شنو بغينا نسامبليفيو تما؟ الراسين تاع 6 بلس 2 الراسين دو 5. دونك اون الراسين كاري تاع 6 بلس 2 الراسين دو 5 اتيكال. دوك هنا هاد الراسين هي، وغنمشي نشوف هاد الشيء اللي داخل شحال كيساوي. هاد 6 بلس 2 الراسين 5 راه هي هاد، هي 1 بلس الراسين دو 5 لو تو او كار. مزيان. دوك هنايا عندي الراسين تاع شي حاجه او كار. الراسين تاع شي حاجه او كاري. عافاك رد البال واش هادشي اللي لداخل، هذاك الشيء اللي درتي ليه او كاري، رد البال واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. كان بوزيتيف غتحطو، كان نيجاتيف خصك تضربو في الموان باش يولي بوزيتيف. في هذه الحاله راه بوزيتيف، دونك غنخليوه. دوكا حنا سامبليفي هادشي عطاتنا هي 1 بلس الراسين كاري تاع 5. مزيان. نمشيو لداكشي الاخر. دونك سامبليفيون. شنو تمايا؟ الراسين كاري تاع 9 موان 4 الراسين كاري تاع 5. دونك اون الراسين كاري تاع 9 موان 4 الراسين دو 5 اتيكال الراسين كاري. وهاد 9 موان 4 الراسين دو 5 شنو كتساوي؟ هي 2 موان الراسين دو 5 هاهي لو تو او كار. دونك هنايا في هاد الحاله رد البال هادشي راه ما كيساويش جوج موان الراسين تاع 5. علاش؟ لان عندك تقول راه الراسين كاري غيطير 4 او كاري. مزيان هادي، ولكن خصك ترد البال واش هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف. هادشي راه نيجاتيف. خصنا انا باش نتاكدوا واش نيجاتيف ولا بوزيتيف. شوف معايا غناخذ على حسيبه غير باش نتاكد. عطاتينا موان 2 الراسين تاع 5. شحال عطاتينا؟
عطاتينا موان 0 ياك، دونك راه فيها الموا، دونك راه هاديك 2 موان راسين دو 5 راه ستريكتومون نيجاتيف، غتزيد واحد الموا هنا. دونك شحال غتولي هي موان 2، والموا مع الاولى تولي هي راسين تاع 5، وهذه نقدر ندير هي راسين تاع 5 موان 2، الراسين تاع 5 هي وموان 2 ها هي. ندوزو لا دوزيام كيستيون. مزيان. دونك سامبليفيون الراسين كاري تاع 7 بلس 2 الراسين دو 10. مزيان. دوكا شنو غنديرو هنا؟ تبعو معايا. دابا هنا عندنا بلس، هنا عندنا بلس، دونك اون. دونك اول حاجه شنو غندير؟ غادي نمشي ندير داكشي اللي وسط الراسين اللي هو 7 بلس 2 الراسين تاع 10. هادي غنحاول نكتبها على شكل واخا. هادي شنو كاين هنا؟ غتمشيو للبلاصه هادي، البلاصه فين كاينه الراسين كاينه الدو ياك، كاينه الدو. شنو هو السين تاع ديك الدو؟ هو البلس. دونك هادي غنحاولوا نكتبوها على شكل ا بلس بي لو تو او كار. دابا خصنا ا و بي، بحيث الا درنا ا بلس بي او كار تعطينا هادشي. مزيان. شنو كتساوي هادي؟ هادي كتساوي ا كاري. علاش هنا علاش درت بلس؟ لان عندي هنا بلس، هي بلس بي كاري بلس 2 ا بي. عندكم تدخلوا ليا من هنا راه غير سبقت ديك 2 ا بي، ها هي ا او كاري زائد 2 ا بي زائد بي اوسيتان، غير ديك بي اوسيتان اللي كنخليو حتى الاخر سبقتها. مزيان. هذا شنو كتساوي؟ هادي كتساوي هي 7 بلس 2 الراسين تاع 10. مزيان. هنا الور اذا نحاولوا نقلبوا. دوك اش غناخذ هنايا؟ غناخذ ديك ا كاري بلس بي كاري، هاد ا كاري بلس بي كاري غناخذوها هي 7. مزيان. وهاد 2 ا بي غناخذوها هي 2 حيت كاينه هنا 2، هاد 2 جايه هادي، وغناخذ ديك 2 ا بي هي 2 الراسين تاع 6. دابا غنمشي نحدد نمشيو نديتيرمينو ا و بي تلكو هادشي. مزيان. دوك اش كتعني هادي؟ كتعني بان ا بي، شوفوا معانا ا بي غادي نحيد هنا 2 وغنحيد هنا 2، من اخر غنديفيزي هنا سور 2 هنا سور 2، غتبقى لنا ا بي هي الراسين دو 10. دابا السؤال هو هادشي كامل علاش كنقلب على شنو هي ا وشنو هي بي. الور دونك غندير لي كا بوسيبل. دونك تقدر تكون ا ايتيغال 1 وناخذ بي هي الراسين دو 10، اولا كاين بزاف تاع الحالات. نقدر هنايا او بي بلا ما تشونجي لهم راه بحال. نقدر نشوفوا هاد الراسين دو 10 نقدر ناخذها هي الراسين تاع 5 فوا 2. مزيان. من اخر هي الراسين تاع 5 فوا الراسين تاع 2. دونك كاين اللي غياخذ ا هي الراسين تاع 5 وكاين اللي غياخذ بي هي الراسين تاع 2. تقريبا هادو هما لي كا بوسيبل. كاينين الحالات حتى هي تاخذ ا الراسين تاع 10 وتاخذ بي العكس. انا عاوتاني تاخذ الا هي الراسين تاع 2 وبي ما كيهمنيش هناش، لان هنا او بي راه لا سوم راه كوميتاتيف. دونك بلا ما تقلب ليهم الحالات، شوف على الحالات المختلفه. دابا فاش من الحاله انا اللي خدامه، دابا لقيت هنا يقدر ا يكون كيساوي ل1 ويقدر لبي يكون كيساوي ولا هاد الحاله هادي. دابا اش من حاله غناخذ؟ ما تنساوش راه خصني ناخذ هنايا الكا تيلكو شنو؟ تيلكو ا كاري بلس بي كاري يقال 7. هنا الا درت ا كاري شحال غتعطينا؟ هنا الا درت ا كاري غتعطينا 1، وإلا درت هنا بي كاري غتعطينا 10، حيت الراسين كاري مع 10 غتعطينا الراسين كاري تاع 10 الراسين كاري تاع 10 او كاري. دابا انا كنحسب هادي، خصني نحسب هادي، خصني ناخذ في الحاله اللي غتعطيني 7. دونك هادي غتعطينا 11 وهادي غتعطينا 7. دونك هاد الحاله ما خداماش، غتبقى لنا هادي. دونك هنا الور 7 بلس 2 الراسين تاع 10 شنو كتساوي؟
غنتبعو شنو غندير. غادي ندير هي 5 بلس 2 الراسين تاع 5 فوا الراسين تاع 2 بلس اشنو خص 5 باش تولي خصها 2. دونك هاد 5 هادي نقدر نشوفها بحال هكا، هي الراسين تاع 5 او كاري بلس جوج الراسين تاع 5 فوا الراسين تاع 2 بلس الراسين تاع 2 او كاري. دوكا شنو هي هادي؟ هادي راه هي الراسين تاع 5 بلس الراسين تاع 2 لو 2 او كاري. دونك عاد دابا نرجعو نسامبليفيو هادشي. دوكا عطاتنا هي الراسين تاع 5 بلس الراسين تاع 2 لو 2 او كاري، وهنايا غادي كاين الراسين كاري مع او كاري، غتبقى لنا غير تلبل عافاك واش هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف. في هاد الحاله راه غادي يكون بوزيتيف، غيكون هي الراسين تاع 5 بلس الراسين. دونك لا سامبليفيكاسيون تاع هادي راه هي هادي. مزيان، نمشيو دابا لديك نحاولو نسامبليفيو هاد الراسين كاري تاع 21 موان 6 الراسين 6. دوكا شنو غندير هنايا؟ غنمشي قلنا شنو 21 موان 6 الراسين تاع 6. دوك هادي حتى هي غنحاول نكتبها على شكل. دوك فين كاين هنا فين كاينه الراسين كاينه في هادي، دونك فيها الموا. دونك هادي غنحاول نكتبها على شكل ا موان بي او كار. دونك اشنا هي ا واشنا هي بي بحيث ندير لها او كاري ونلقى هادشي. يلا تبعوا معايا شنو غندير هنا. قلنا شنو 21 موان 6 الراسين 6 شنو كتساوي هادي؟ هي 21. شوف شنو غادي ندير. غندير موان هاديك 6 غنرجعها هي 2 فوا 3 2 فوا 3 الراسين. هاديك 6 براسها غادي نفرقها، غتعطينا هي 2 فوا 3. مزيان، هي 21 موان 2 فوا 3 الراسين 2 فوا الراسين تاع 3. شنو درت هنايا؟ هاد الراسين هذا فرقته، هي الراسين 2 ها هي والراسين 3 ها هي. مزيان، شوفوا معايا هاد 20 غادي نفرقها، هي 18 موان 2 فوا 3 الراسين 2 فوا الراسين تاع 3. شنو خص 20 باش تولي شنو خص 18 باش تولي 20؟ شنو خصها شحال؟ خصها 3. شوفوا معايا شنو غندير هنا. دونك هاد 18 شنو هي؟ راه هي 3 الراسين كاري تاع 2 لو 2 او كاري. نمشيو نحسبو نشوفو واش بصح. 3 كاري هي 9 والراسين كاري او كاري هي 2. 9 فوا 2 غتعطيني هي 18 موان 2 فوا الراسين 3 الراسين 2 هذا هو الأ فوا البي. البي هي راسين 3. هنايا هذيك 3 نقدر نكتبها هي بي هي راسين تاع 3 او كاري. دوكا شنو هي لي دونتيتي روماركابل؟ هي ا كاري موان 2 ا بي بلس بي كاري. دونك في هذه الحاله راه كتساوي، نقدر نرجع هنا وندير هي شنو. دوكا شنو هي ا؟ دونك الأ راه هي 3 الراسين 2 والبي شنو هي البي؟ هي الراسين تاع 3 وندير هنا او كاري. مزيان، دونك الراسين كاري تاع 21 موان 6 الراسين 6 شنو كتساوي؟ هي الراسين كاري، وغادي نمشي نعوض نرومبلاسي هادشي بهادشي او كاري. دونك هي شنو؟ هي 3 راسين 2 موان الراسين تاع 3 لو 2 او كاري. عطاتينا هادي غيمشي لنا الراسين كاري مع او كاري. غير تبان واش هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف. في هاد الحاله هادشي راه غادي يكون بوزيتيف، دونك غنخليو. الا بغيتي تفيريفي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف ما عليك الا تهز على حسيبه وتفيريفي. عطاتينا 3 راسين 2 موان راسين تاع 3 اتيكال غنلقاو 2.5. دونك راها ستريكتومون بوزيتيف. اسمحوا لي عافاكم.
ندوزو دابا لداك الراسين الكبير تمايا. دونك اون نحاولو نسامبليفيو هاد العجبه. الراسين كاري تاع الراسين تاع 3 بلس 2 الراسين تاع 2 بلس الراسين كاري تاع 6 بلس 4 الراسين تاع 2. دوك اول حاجه غنمشي نلقى غنكتب هاد 3 اون هاد 3 بلس 2 الراسين تاع 2 نكتبها على شكل هنا غتكون في هاد الحاله لا سوم ندير لها او كاري ونلقى هادي. في هاد الحاله غادي نلقاو هي 1 بلس الراسين تاع 2. دونك ملي غندير هنا عطاتينا 1 كاري اللي هي 1 بلس الراسين تاع 2 او كاري هي 2 عطاتينا 3 بلس 2 فوا 1. المهم هادي فيريفي غتلقاها هي هادي هي اون هاديك 6 بلس 4 الراسين تاع 2 عاوتاني هنا في هذيك الراسين كاينه بلس. دونك هي في شي حاجه زائد شي حاجه او كار. كو كانت هنا الكوفيسيون تاع الراسين فيه الموا غندير هنا موا. مزيان. دونك شنو هي في هذه الحاله؟ دونك هنا نقدر ناخذ جوج وهنا الراسين تاع جوج. هادي ملي غتمشي ديفلوبي غتلقى راه هي هادي. الو شنو دونك عطاتينا 3 بلس نزيد واحد الراسين هنايا 2 الراسين تاع 2 بلس 6 بلس 4 الراسين تاع 2 يتيكال. دوك غنحتفظ بداك الراسين الكبير وغادي نمشي هنا. دوك عطاتينا هي الراسين غادي نعوض ديك 3 بلس 2 الراسين 2 غنعوضها بداكشي اللي كتساوي هي 1 بلس الراسين تاع 2 او كاري. مزيان. بلس هذا الراسين الصغير ها هو وهذيك 6 بلس 4 الراسين 2 غنعوضها هي 2 بلس الراسين 2 او كاري. مزيان. دابا هاد الراسين كاري غيطير مع او كاري. عرض البال واش هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف. في هاد الحاله بوزيتيف غتبقى هي 2 1 بلس الراسين تاع 2 بلس هادي بلس هادي. هنا عاوتاني هاد الراسين كاري غيطير مع هاد او كاري غتبقى لنا هي وهادشي راه بوزيتيف غتبقى لنا هي 2 بلس الراسين تاع 2. دوك عطاتينا 1 بلس 2 اللي هي 3 والراسين تاع 2 بلس الراسين تاع 2 هي 2 الراسين تاع 2. مزيان. الا رديتو الماء البال هادي راه هي هادي نيت. دوك تعطينا هي الراسين تاع 1 بلس الراسين تاع 2 او كار. ما درت والو غير هاديك الشيء اللي داخل تاع الراسين عوضتوه بهادي. دابا غيطير هاد الراسين كاري مع او كار. علاش؟ لان هادشي بوزيتيف. غتبقى لنا هي 1 بلس الراسين تاع 2. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 5. والله يعاونكم وتهلاو في رزقكم.